سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. دعوتي للجميع بالتوفيق والنجاح والسعادة في الدنيا والآخرة، اللهم آمين. في تعليم الرسم هذه الدقائق نقضيها معا، وكيفية إنشاء عناصر مهمة جدا من عناصر الطبيعة، وتقنيات ومفاهيم رائعة في رسم المناظر الطبيعية. يا رب تكون لحظات رائعة وتكون مفيدة. دعواتي للجميع بذلك، اللهم امين يا رب العالمين. مهمة جدا هذه المرحلة التي نراها، وهي يعني الخطوط المبدئية وتحديد الرسمة اللي اخترناها. تابع معايا ولاحظ. بدأنا بالأشجار البعيدة باللون الرصاصي، اللون الضبابي الذي يعبر عن البعد. هنبدأ نفتح اللون الرصاصي كلما ذهبنا إلى الأبعد. ننتهي من هذه التأثيرات الضبابية للأشجار البعيدة اللي هتكون خلفية للمنظر القريب اللي معانا. هتظهر هذه الضربات بشكل رائع، وخاصة عندما نقترب، والأشجار القريبة تكون بألوان أقوى وواضحة وفيها الملامح والتباين بين الأوراق والأغصان، وفيها أيضا اللون الأخضر بيظهر في القريب بشكل متباين. كلها درجات من لون الرصاصي، ولكن الرصاصي اللي معانا ده فيه اللون الموف، بخلاف الرصاصي الأقرب، يعني ذهب ناحية السماوي أو الرصاصي اللي فيه الأزرق. وبدأنا في الأقرب، بدأت ملامح الخضرة تبان ويظهر اللون الأخضر. ونفس الكلام في الناحية اليمين هيتعامل هذا الأمر إن شاء الله تعالى. تشكيل من اللون الأخضر حيث الأشجار المتداخلة والأغصان، ده يعني كلها ألوان مبدئية هي خلفية للأغصان القريبة اللي بدأنا بالفعل ننشئ بعض منها، في قريب وفي أقرب. الأغصان الأقرب على الإطلاق هتكون بلون أقوى من كل هذه الألوان، وده اللي هنشوفه إن شاء الله تعالى. هذه الدرجات اللونية. تابع ولاحظ وكرر الفيديو إن تطلب هذا الأمر، وشوف بنبدأ بإيه وكيفية دمج هذه الألوان وبننتهي بإيه. في الناحية الأخرى نفس الكلام، بهذه الضربات ننشئ الأشجار الخلفية، الأشجار البعيدة، قبل أن ننشئ الأشجار القريبة. مهم جدا اختيار الألوان، الأشياء البعيدة والألوان اللي هي بتكون في الأشياء القريبة. دائما البعيد بيكون بياخد الألوان الضبابية اللي احنا شايفينها. اللون الرصاصي بالمناسبة بيتكون من ايه؟ أبيض وقليل من الأزرق مع قليل من الأحمر، يعطينا اللون الموف. ثم نضع عليه باللون الأصفر فبيتحول للون الرصاصي. طبعا لو زودنا الأحمر شوية بيكون الرصاصي مائل للأحمر، نزود الأزرق شوية الرصاصي مائل للأزرق، ولو زودنا الأصفر بيميل للأصفر. درجات كثيرة كثيرة جدا، آلاف الدرجات بدون مبالغة من اللون الواحد. وطبعا البعيد بنختار لي اللون الرصاصي المناسب للأجواء، أجواء المنظر. لو المنظر
في ساعة الغروب بنزود الأحمر في الرصاصي شوية، بيكون رصاصي مائل أكثر للوردي أو البنفسجي. ولما بيكون المنظر في الظل والأشياء البعيدة في الظل بنختار اللون الرصاصي اللي هو يعني مائل للأزرق، بنزود الأزرق شوية. خلصنا الخلفية البعيدة كما تشاهدون. بدأنا في الأغصان الأقرب هكذا، يعني أطراف الأغصان من الأشجار على ناحية اليمين ظاهرة معانا، وبعض الأطراف أيضا من الناحية الشمال. البطل معانا في هذا المشهد وهذا المنظر، منظر اليوم، الكوبري والمشاية، الطريق اللي رايح على الكوبري. هيتعملوا بشكل رائع وسريع إن شاء الله، وخاصة النباتات اللي هتكون على جانبي الطريق. والمياه أيضا، المياه تتعمل بتقنية رائعة هنشوفها مع بعض، طريقة سهلة وخطوات إن شاء الله سهلة ويكون فيها الاستفادة. أطراف الأغصان ناحية الشمال أيضا بلون أشد شوية هكذا. وفي الآخر هنضع الفروع لهذه الأغصان، يعني احنا بننشئ الأغصان أولا هنا، وبعد ذلك بنضع الفروع وسيقان الأشجار كما سنشاهد بإذن الله تعالى. طبعا اختيار اللون الأخضر هنا مش أخضر صارخ، هو أخضر هادي، ويعتبر اللون هنا باهت أيضا، مناسب لأجواء المنظر. بهتنا اللون الأخضر ده بالأبيض طبعا واللون الأحمر. وضعنا على الأخضر اللي هو مكون من الأصفر والأزرق، كان أخضر قوي جدا وظاهر جدا، وضعنا عليه الأبيض فأصبح باهت، وبالأحمر باهتناه بشكل أكبر، وكانت هذه الدرجات اللي أمامنا. والآن تعالوا نشاهد كيفية رسم مياه النهر. الآن بنرسم في الجزء المظلل، وبقية النهر النصف الآخر ده هيكون مضيء جدا، ولكن فيه انعكاسات باللون الرصاصي هتتعامل أيضا بشكل رائع. خلونا الأول نرسم سمك الكوبري من تحت مظلل جدا كما نرى، وطبعا انعكاس الكوبري ده في النهر تحت مع انعكاس الأشجار، ده الجزء المظلل في مياه النهر. الجزئية الدائرية، الجزئية دي من الكوبري، وضعنا الظل الداكن ده، هتكون هنا نباتات يعني متسلقة وطلعت على الجزئية دي من الكوبري، أسسنا لها بلون الظل. وأيضا النباتات اللي هي على حافة النهر المائلة دي هتكون هنا نباتات أيضا بنأسس لها برضو باللون الزيتي الغامق، كي نضع بعد ذلك باللون الأخضر الداكن أيضا، واللي هنرجع نضع عليه بضربات باللون الأخضر الفاتح جدا، فهتظهر هذه النباتات بشكل رائع. ولكن يعني لاحظ التمييلة، مائل، هذه الحافة مائلة بهذا الشكل، وستكون الضربات المضيئة أيضا بنفس الميلان كي تعطينا مصداقية ميل هذا الشاطئ. حددنا الطريق من اليمين والشمال، وحددنا أماكن النباتات. بنضع اللون الزيتي الداكن ده كما قلنا أرضية مظللة للون الأخضر الفاتح
اللي هنضعه بعد قليل بإذن الله. وكل مساحات النباتات بنأسس لها باللون الزيتي الداكن ده. ظل مبدئي تحضيرا لضربات الضوء باللون الأخضر الفاتح وبعرض الفرشة، ضربات سريعة تظهر معنا هذه النباتات بشكل رائع إن شاء الله كما سنرى بعد قليل. الآن بنضع انعكاسات الأشياء في المياه، ولكن بألوان مضيئة، بالألوان الرصاصية، انعكاس للأجواء اللي في الأعلى. المياه بتعكس ما فوقها من ألوان. ضربات بدرجات الألوان بشكل رأسي، ثم بعد ذلك ضربات بشكل عرضي، بتظهر معاك المياه بشكل رائع. ضربات رأسية، ثم بعد ذلك اهتزاز هذه الضربات بضربات عرضية تظهر المياه. وهناك أيضا في المنطقة المظللة هناك أجزاء يعني فيها الإضاءة بتاخد بنفس الضربات أيضا هكذا. طبعا هنرجع للمنطقة المضيئة في المياه، هنرجع لها تاني، هنملى بقية المساحة بنفس الطريقة، ولكن في البعيد كده هتكون الإضاءة أعلى شوية. وكما نشاهد خط التقاء الضوء بالظل بتكون فيه الهزة بضربات عرضية كده من الضوء على الظل ومن الظل على الضوء بهذه الطريقة. ونذهب إلى الجزء المتبقي، المساحة المضيئة. نملأ هذه المساحة بالإضاءة العالية جدا هكذا، مضيئة جدا، عاكسة للدرجات اللونية في الأعلى. طبعا في جزء أبيض كده في الناحية الشمال تركناه، الجزء الأبيض ده هيكون أخضر، وكأنه قطعة من الشاطئ أو الحافة الأخرى، حافة النهر الأخرى، هتكون منطقة فيها اللون الأخضر فاتح جدا في الإضاءة بعد الكوبري كما نشاهد الآن. وده الجزئية اللي تحت الكوبري دي اللي باللون الأبيض أهي، دي امتداد للأخضر اللي خلف الكوبري، وكانت بالأخضر الفاتح المضيء لأنه معرض للإضاءة، غير الجزئية اللي تحت الكوبري طبعا. الآن بنملأ هذه المساحات بألوان مبدئية، وتعالوا نذهب للكوبري نملأ مساحاته بألوان مناسبة للكوبري أيضا بألوان مبدئية، لنرى بعد ذلك كيف ننشئ الأخضر اللي هيكون الخط الأخضر المقوس ده اللي وضعنا له لون الظل مبدئيا تمهيدا للون الأخضر الفاتح. نشوف الكوبري ده وأهم اللمسات اللي المفروض ناخد بالنا منها. طبعا مساحة سور الكوبري سايبينها باللون الأبيض، هيتعمل سور وأعمدة شايلة السور ده، ولكن بين الأعمدة وبعضها في متخللات بنملاها الآن باللون المناسب للخلفية علشان دي هتبان من بين الأعمدة. وأيضا الجزء اللي فيه الطريق ده امتداد للطريق، لسه هنرسم الطريق، وده امتداد الطريق باللون الطوبي ده. وطبعا الطريق مظلل من الجنبين ومضيء من الوسط، يد الظل من الجنبين هكذا ومضيء من الوسط. والطريق ده ليه امتداد على الكوبري نفسه، عملنا لون الطريق لأن لون الطريق ده هيبان من بين
أعمدة أو السور اللي هنعمله الآن بالنسبة لسور الكوبري يعني. كما قلنا اللي فيه يعني لمسات مهمة في رسم الكوبري هشاور لكم عليها في الوقت المناسب، ولكن بعد أن ننتهي من هذا الطريق وامتداده بننهي المسألة دي خالص، علشان بعد كده نعمل الكوبيستا بتاعة الكوبري أو سور الكوبري بالأعمدة اللي فيه. وخد بالك من الجزئية اللي أنا شغال فيها دي، هرسم السور الأبعد اللي في الناحية الأخرى من الكوبري بلون ضبابي، لون باهت، لون بني، ولكن زودت عليه الأبيض خليته لون باهت نسبيا، وطبعا زودت عليه اللون الرصاصي، لأن كما قلنا البعيد بيكون باللون الرصاصي وباللون الباهت، ولكن الرصاصي مائل للبني مناسب للون الكوبري اللي معانا. أما السور القريب هيكون بلون إيه؟ بني داكن ولون قوي، لون داكن أكتر، فده هيديلك مصداقية بإن ده بعيد وده قريب. شوف القريب زودنا اللون شوية إزاي، لون غامق غير السور البعيد. دي لمسات مهمة لازم ناخد بالنا منها. القريب شفت اللون القريب أقوى إزاي، هو ده يعني لمسة من ضمن اللمسات اللي احنا عايزين ناخد بالنا منها. وأيضا الأعمدة القريبة ظاهرة بشكل أكبر. وبنظلل الكوبيستا من تحت بلون بني أكتر، لون الظل، ومجسم هذه الأعمدة. والبعيد هيكون ليه تظليل أيضا، ولكن تظليل مناسب للون البعيد هكذا. والآن هنبدأ في وضع الإضاءة على النباتات، الإضاءة باللون الأخضر الفاتح. نتابع مع بعض، هتبدأ النباتات تظهر معنا بشكل رائع الآن إن شاء الله. اللون الأخضر القريب بلون أخضر ظاهر كما نشاهد، والبعيد بيبدأ اللون الأخضر يتلاشى لحد ما ينقلب للون الرصاصي في البعد الكبير البعيد جدا. أما هنا في القريب اللون الأخضر حاضر هكذا. وبعض النباتات اللي طالعة على سور الكوبري والعمود بداية السور. وهنا الأخضر بدأنا ندي بفرشة منتفشة قديمة وبلون أخضر، ولكن ما بننزلش بالإضاءة مرة واحدة. دي أيضا تقنية خد بالك منها، ما بننزلش بالأخضر مرة واحدة بشكل مباشر، ولكن ابدأ ودرج الأخضر، ابدأ باللون الأخضر الداكن زي ما احنا شايفين، وبعد كده نفتح شوية ونبدأ ندي الأطراف العليا بالأخضر الفاتح هكذا. طبعا الأخضر اللي ورا ده لسه هنرجع له تاني بأخضر فاتح. ندي الأوراق المرتفعة المعرضة التي تعرضت للضوء يعني. في النباتات القريبة، الأجزاء القريبة دي هنزود الإضاءة، ولكن هندي الأوراق بشكل يعني في تباين أكتر وبحجم أكبر مناسب للقريب. البعيد بننتهي منه الأول بضربات صغيرة بهذه الفرشة المنتفشة هكذا، وبنزود الإضاءة من ناحية الشمال شوية، الأجزاء الأوراق المضيئة. وألسنة النباتات الممتدة هنا وهنا بنضع على
على الأماكن المرتفعة لكل جزئية ولكل مساحة وضعناها وأسسناها بلون الظل، ثم بعد ذلك باللون الأخضر الداكن، والآن باللون الأخضر الفاتح جدا المضيء بندي الأطراف العليا هكذا. ظهرت الأغصان وظهرت الأوراق المتباينة والأطراف والألسنة، ألسنة النباتات، وشكلت كداوي منفصلة وأغصان منفصلة لهذه النباتات، أغصان بعد أغصان وكداوي بعد كداوي، حزمة نباتات بعد حزمة نباتات، من خلال هذه الأضواء التي توضع على الأطراف العليا. وبقيت معانا يعني الفروع، فروع خفيفة ظهرت من الجنبين اليمين والشمال. هنا الفرع في الشمال ظاهر شوية بيأخذ لونه باللون البني، وبندي هذه الفروع بهذا الشكل بفرشة طبعا صغيرة مناسبة كي تعطينا هذه الدقة بسهولة. وفي الناحية اليمين نفس الكلام، وبعض ضربات الأوراق اللي هي هتكون ظاهرة بشكل أكبر من الضربات الموجودة دي، علشان تظهر هذه الفروع وكأنها إيه في وسط النباتات، في نباتات في الناحية التانية ونباتات قريبة، أغصان من بعد أغصان، فتظهر بهذا الشكل الذي نراه لتنتهي رحلة اليوم. يا رب التوفيق والنجاح للجميع، اللهم امين يا رب العالمين. وفي الختام بفكركم بالتفاعل الجميل، الإعجاب دعما لنا كي نستمر وينتشر الخير على أيديكم. بارك الله فيكم وحفظكم، وعلى أمل لقاء بكم ومعلومات جديدة في الرسم والفن التشكيلي ومناظر جديدة وأفكار جديدة. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.